طيب بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. إن شاء الله ده الفيديو الثالث معانا في الشرح والرابع في البلاي ليست دي. تمام. الفيديو ده إن شاء الله هنتكلم مع بعض على الداتا تايبس في السيكوال وإيه أنواع الداتا تايبس، وهنتكلم مع بعض كده مفهوم بسيط جدا أنا إيه فايدة أصلا الداتا تايبس عندي. وإن شاء الله كده نبدأ على بركة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة بيقول لك what are data types in SQL. بيقول لك in SQL data types define the kind of data that can be stored in a column of table. يعني ايه؟ يعني انت دلوقتي ما ينفعش مثلا تيجي تكتب ان انت عندك تيبل وتيجي تعرف كولوم زي ما خدنا في الفيديوهين اللي فاتوا. تيجي تحط كولوم مثلا او كده وتقول له مثلا الكولوم ده انا مش هكتب لك داتا تايب. يعني ديتكت انت بقى، او مثلا انت ايه، شوف انت مثلا عايز الداتا تايب بتاعته تبقى ايه يعني. انت بقى توقعها. فطبعا ده ما ينفعش. حتى بعدها بيقول لك each column in a table must have a specific data type. لازم يكون ليه data type محدده معينه، انت محددها، عارف انت هتخش ايه في الكولوم ده. مثال مثلا، اما انا كنت باجي اكتب مثلا لما خدنا في اي اكزامبل، مثلا عندي الستودنت اي دي مثلا. الستودنت اي دي ده على طول بيبقى نمبر، يعني نمبر، ونمبر كمان ايه، نمبر صحيح يعني، رقم صحيح اللي هو ايه. ما ينفعش مثلا يكون 10.9 مثلا، لا ده اي دي، ده لازم يكون حاجه صحيحه. يعني ابص عليه خلاص انا عرفت ده ايه، ما اقعدش اقول ده 10.5 ولا 10.56، لا هو 10. الاي دي بتاعك 10 رقم. تمام. ما ينفعش انا مثلا في خانه الاي دي بقى اروح ادخل له كلمه 10، اكتب له تي اي ان، يلا ده كده الاي دي بتاعك. لا، انا طالب هنا انتجر نمبر هيخش في الكولوم. تمام. بيقول لك because it tells the database how to store the data و how to process it. يعني هو بيقول للداتابيز، او بيعرف السيكوال، او بيعرف السيستم عندك انت ازاي هتخزن دي وهتاخد مساحه قد ايه. يعني الكلام مش بسيط زي ما انت شايف من بره، لا ده جوه البروسيسور وجوه الاوبريتنج سيستم بيحصل حاجات احنا مش شايفينها، اللي هي انت بتخزن في قد ايه، وهضطر اخد مساحه قد ايه، او اجر مثلا مساحه في الرام قد ايه عشان احجز لك الداتا تايب دي. تمام. عندنا انواع للسيكوال داتا تايب. نبدا باولهم، او ممكن يكون من اهم الحاجات ليهم النيوميريكال داتا تايب. النيوميريكال داتا تايب عندنا حوالي 8 داتا تايب هنتكلم عنهم. نبتديهم باصغر حاجه عندنا، هي على طول متقسمه. مثلا هنبدا باصغر حاجه التايني انت. التايني انت دوت الديسكريبشن بتاعه فيري سمول انتجر نمبر. يعني ايه؟ يعني هو بيكون رقم صغير جدا. يعني اكزامبل عليه بيقول لك من 0 لحد 250، بس 255. يعني انت بتبدأ من 0 لحد 255. ما ينفعش تيجي مثلا انت تقول الكولوم ده هياخد تايني انت وتروح انت تخزن له مثلا 300، مش هيقبلها منك. يعني مش هينفع، انت كده بتعمل حاجة غلط في السيستم. هو لازم له من 0 لحد 255 بس. الاستورج سايز بتاعته بيبقى 1 بايت. 1 بايت عندنا البايت ب 8 بت. تمام. يعني في وحدة القياس البايت ديت متقسمة ل 8 بت، هي اصغر حاجة البت. تمام. فانا بالنسبة لي البايت دي مخزنة 8 بت على الرقم اللي هو التايني انت. لو عايزين نخزن رقم اكبر من كده هنخش على حاجه اسمها سمول انت. سمول انت دوت الديسكريبشن بتاعه سمول انتجر. تمام. الستورج سايز بتاعته بياخد 2 بايتس. 2 بايتس يعني في 8 بت يبقى بياخد له 16 بت. تمام. طب بياخد مثلا من القيمه بتاعته من كام لكام، من صفر لحد 65535. تمام. ده الرقم اقصى رقم ممكن يقدر يخزنه معاه. لو بعدت عن كده طبعا برضه هيجيب لك ايه، ان انت كده برضو بتعمل حاجات غلط، وطبعا هيضرب لك ايرور. لو احنا عايزين نخزن اكتر من كده بنخش على حاجه اسمها ميديوم انتجر او ميديوم انت. ده بيبقى ميديوم سايز انتجر بيوصل لحد 16 مليون. تمام. بس بيخزن الستورج سايز بتاعته 3 بايتس. لو نخش بقى للحاجه الشائعه او الداتا تايب الشائعه في المراحل ديت، هو بيكون الانت او اختصار لكلمه انتجر. ده اللي على طول اللي احنا بنستخدمه، بيخزن لحد 2 بليون. الستورج سايز بتاعته بتبقى 4 بايتس، عشان انت تكتب رقم هيستهلك من الميموري بتاعتك 4 بايتس. عايزين نخزن حاجة أكتر من الاتنين بليون، وده يعني متهيألي تبقى مستحيلة يعني. تبقى حاجة اسمها بيج انت. بيج انت دي بتبقى لارج انتجر، حتى هو بيقول لك في الاكزامبل بتاعه هيوج نمبر. يعني أنا مش قادر أوصف لك أصلا هو رقم قد إيه. بس بيخزن قد إيه؟ بيخزن 8 بايت. تمام. ده كده كانت الأرقام الصحيحة اللي أنا ما أقدرش أحط بعديها بوينت. تمام. نخش بقى على الأرقام اللي أنا ممكن أحط عليها بوينت، أو ممكن أحط بعديها بوينت أخزنها في إيه. عندك حاجة اسمها فلوت. الفلوت دي اختصار الفلوتنج بوينت نمبر. تمام. يعني ايه؟ يعني انت مثلا دلوقتي عندك حاجه ممكن تفيدك في البالانس مثلا او الماني.
انت عندك دلوقتي 10.25. تمام. انت مثلا مرتبك مثلا 1550 و30 قرش مثلا، كل دي بوينت، يعني انت محتاج بوينت عشان تقدر تمثل الرقم دوت. فبيخزن في مساحة 4 بايتس زيه زي الانتجر بالظبط. تمام. اكزامبل عليه 10.25 رقم عادي، بعديه بوينت. الدبل نفس الكلام برضه، بس برضه زيه زي مثلا ايه الاكزام بتاع السمول انت او الميديوم انت والانت، كلهم بياخدوا نفس الحاجه بس مساحات. فالدبل عندي هنا بيوفر لي مساحه اكبر، 8 بايتس. تمام. ممكن اخزن فيهم. اخر حاجه هي الديسيمال او النيوميريك. الديسيمال والنيوميريك دول تبقى سبيسيفيك او اكزاكت نمبر. يعني ايه؟ انا بقول له ان انت بالظبط هيخش لك 5 ارقام، منهم 3 قبل البوينت ومنهم مثلا 2 بعد البوينت. طب دي بمثلها ازاي؟ يعني هو بيقول لك هنا الديسمال بياخد السيمبل نمبر بي وبعديه اس. تمام. ايه يعني ايه بي ويعني ايه يعني ايه بي ويعني ايه اس؟ بي معناها بريسايز. بريسايز يعني انت دلوقتي بتقول له قبل ما انت ما تدخل الرقم، انا الرقم اللي انت هتكتبه ده هيبقى متكون من كام رقم، يعني قبل البوينت وبعد البوينت كلهم على بعض احسبهم لي وقول لي يا عم انت هتدخل كام رقم انا هخزنه. تمام. بالنسبه للاس صار سكيل. تمام. فهو هنا سكيل دي معناها ايه؟ معناها انت مديني 5 ارقام دلوقتي، في كام رقم او هخزنه انا بعد البوينت؟ عرفني. يعني انت مثلا دلوقتي هتدخل لي مثلا اكزامبل اللي هو ايه 99.99. قول لي انت عندك كام رقم، دول متكونين كام رقم، وكام رقم انا منهم هخزنه بعد البوينت. تمام. فانت هتيجي هنا تقول له مثلا ايه ديسيمال. تمام. البري سايز بتاعك هيكون 4، عندك 4 ارقام 9 9 9 9. تمام. واللي بعد البوينتس بتاعتك انا عايزك تخزن لي رقمين مثلا بس من الارقام اللي انا هديها. فانت هتيجي هتدخله لازم تدخله النمبر اللي انت قلت عليه. يعني انت لازم تدخله رقمين، تدخله توتال 4 ارقام. تمام. وانت بقى تيجي تكتب 99 مثلا بوينت 99. فهو خلاص فهم انت فعلا عندك 4 ارقام منهم رقمين انت حطيتهم لي بعد البوينت، كده انا هقبل منك. ما ينفعش انت مثلا تروح مدخل له ايه 99 بوينت 999 تدخل له 3 ارقام، هنا مش هيقبلها منك. بالنسبه للسايز بتاعه، هو بياخد سايز طبعا بيديبند اون البري سايز او البريسيشن بتاعه، اللي هو بيكون الرقم اللي انا مدخله هنا كان بالنسبه لي في الاكزامبل 99.99 ده 4 نمبر. فبدخل 4 بلس 2 يديني 6 اوفر 2 يديني 3 بايتس، يبقى ده هياخد مني 3 بايتس للتخزين. تمام. فبعد كده نخش على كومباريزون بسيط كده للفلوت والدبل والديسيمال. بيقول لك الفلوت هل هو اكيوريت؟ لا، الفلوت مش اكيوريت. ليه؟ لان انا بقول له انا هدخل لك فلوت ومش قايل له انا هدخل كام بالظبط. تمام. مش زي مثلا ما عملنا في الديسيمال مثلا او النيوميريك. لا، هو مش اكيوريت. بالنسبه برضه هو كمان الدبل مش اكيوريت، انا مش بدخل له قيم محدده. الديسيمال والنيوميريك طبعا اكيوريت، انا بدخل له قيم صح، يعني قيم انا عارف انا مدخل له ايه بالظبط. تمام. الستورز ديسيمال كلهم بيعملوا ستورج ديسيمال. راوندنج ريسك ديت. راوندنج ريسك ديت معناها ايه؟ معناها مثلا ان انت بعد ما تدخل رقم وجاي مثلا بتعمل له سيلكت من الداتا او من الداتا بيس بتاعتك، ايه اللي يحصل؟ تلاقي مثلا انت مدخل مثلا الرقم 10.10 مثلا، فانت تيجي تعمل سيلكت لو انت عامل الداتا تايب بتاعتك فلوت او دبل، ممكن تلاقيه ايه مثلا 10.10 وجنبها مثلا 3 اصفار تانيين او 4 اصفار. ده اسمه الراوندنج ريسك. يعني خطورة الراوندنج اللي هتحصل دلوقتي تبقى ايه؟ فيقول لك في الفلوت وفي الدبل في خطوره فعلا، انت ممكن تلاقي كده وممكن ما تلاقيش. انما في الديسيمال والنيوميريك لو استخدمتهم استحاله هتلاقي لك الرقم زي ما هو ان انت محدد له هتدخل ايه قبل البوينت وايه قبل بعد البوينت. تمام. بيقول لك طبعا هنا الديسيمال جود فور الماني والبرايس والاكريسي، والدبل للساينتفك فاليوز، والفلوت للداتا والستاتستكس. تمام. طيب نخش على تاني نوع عندنا وهو التكست او السترينج داتا تايب. التكست او السترينج داتا تايب عندي انت بتعرف كولوم او بتعرف في الداتابيز عندك انت هتخزن في الكولوم دوت شويه حروف جنب بعضها. طب شويه حروف جنب بعضها دول مش هما كلهم حروف؟ يعني مفيش ديسمال بوينت ومفيش رقم صحيح ورقم غير صحيح. هقول لك بس استنى شويه. انت المفروض هنا عشان لما تيجي تخزن الحروف دي، مش انت ليك مساحه في الحروف دي؟ يعني انت ممكن تخزن كلمه من 4 حروف وكلمه من 4 مليون حرف، او مش كلمه بقى، يبقى تكست بقى باراجراف بقى من 4 مليون حرف. هقول لك تمام. فعشان كده في انواع برضو ايه للتكست والسترنج داتا تايب. اول حاجه عندنا هي التشار. التشار ديت بتعمل السنتكس بتاعها ايه؟ بتكتب كلمه تشار وتفتح براكت تكتب جواها انت هتخزن كام حرف او السايز بتاعك هيكون قد ايه.
الان دي بتريفير للسايز او لعدد الحروف اللي انت هتخزنها. تمام. هو بيقول لك فيكسد لينس سترينج. تمام، دي هنرجع لها ونعرف هي معناها ايه، بس نعرف ان انت الان ديت بتريفير لعدد البايتس اللي انت هتخزنها في السيستم، كل حرف 1 بايت. تمام. فالفيكسد لينس سترينج دي بقى معناها ايه؟ تعال نقول مثلا ان انت عايز تعرف انت عملت كولوم مثلا عندك لليوزر، وجواه انت عملت معلش تيبل لليوزر، وجواه كولم اسمه الفيرست نيم مثلا. الفيرست نيم ده انت مش عارف تحط السايز بتاعه قد ايه، فانت كتبت اتشار مثلا 10 مثلا، او اتشار مثلا 5 مثلا، هكذا. تتخيل مثلا انت عملتها تشار 10. تمام. والفيكسد لينس سترينج دي بقى معناها ايه؟ انت دلوقتي ما استهلكتش 10 دول كلهم، هو خلاص كده وراح حجز لك ال 10، ملوش دعوه بقى انت كتبت فيها ما كتبتش، انت كتبت حرفين بس. انت يعني اوريدي حاجز 10 بايت، ماليش دعوه بقى تستخدمهم او ما تستخدمهمش كلهم، هم محجوزين، انا يعني ماليش علاقه. تمام. تخيل مثلا انت كتبت كلمه محمد مثلا، محمد مثلا على ما اظن 7 حروف. تمام. 7 حروف مثلا، انت بعد ما كتبتهم دول، هو مش هيقلل لك السايز مثلا يقول لك انت كده مستخدم 7 بايت بس على حروف الكلمه، لا، هو مخزن ال10. يعني في 3 بايت محجوزين انت مش مستخدمهم، دي مش مشكله الداتابيس او مش مشكله السيكوال. تمام. عشان كده حلوها بحاجه تانية اسمها فارتشار. الفارتشار دي بتاخد منك السايز. تمام. وهو اسمه فاريبل لينس سترينج. يعني ايه فاريبل لينس سترينج بقى؟ بتحل المشكله اللي احنا لسه مواجهينها فوق، ان انت دلوقتي عامل السايز بتاعك مثلا 10. تمام. بس انت مستخدم 7، كلمه محمد هي 7 حروف مثلا. تمام. فهو بعد ما انت بتخزن الكلام دوت، بيشوف الداتا او البايتس اللي انت مش مستخدمها، وبيبدا يشيلها. خلاص انت كده مستخدم 7 بايت بس عكس اللي فوق. فبالتالي طبعا الفارتشار احسن بكتير. تمام. الا لو انت مثلا عندك مثلا بتستخدم الشار دي لحاجه معينه، بتستخدم مثلا انت تعرف الجندر مثلا ميل او فيميل، ميل او فيميل، ام او اف، فانت بتحتاج بايت واحده بس عمرك ما هتغيرها، فممكن تستخدم في الحاله دي التشار. انما الفارتشار طبعا انت بتستخدمها كاسم مثلا عشان ما تحجزش ميموري كتيره. تمام. ودي بالنسبه لك بتبقى افضل. انما بقى هتكتب بقى تكست، او هترمي في البحر بقى حاجات كتير، هتكتب باراجراف، فانت بتستخدم الداتا تايب اسمها تكست. هي لارج سترينج داتا تايب، بتستخدمها للباراجرافات الكبيره مثلا. تمام. هي اللي تعدي بقى مثلا زي ما انت عايز بقى ال10,000 بقى، والله لو عدت 1000 او 100 حتى بنستخدم التكست. فاهم؟ يعني ساعة ما تعدي ال100 نحط 200 300 500 بنستخدم تكست ونريح دماغنا. قلت لك هي up to 65535 كاركتر ممكن تكتب فيها، بتستخدم 64 كيلو بايت. ده كده كان الجزء الأول عندنا. إن شاء الله الجزء التاني هنكمل أنواع الداتا تايبس بتاعتنا، ونبدأ نخش على البراكتيكال بارت.